سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة نتوما والاهل والاحباب، ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد على قناتي. اليوم البنات كنبغي نشارك معكم الكوزينة ديالي، فبزاف ديال البنات اللي طلبوها مني، واليوم ان شاء الله نلبي لكم الطلب. كيف كتشوفوا انا درتها في البوردو، يعجبني البوردو، درتها في البوردو. كيف كتشوفوا معايا نبدا لكم من اليمين، من هنا من الاول. هنايا البنات انا دايرة هاد الغرس هذا، هادي راه artificielle ماشي طبيعية، ولكن راه كتبان طبيعية. نتوما الا شفتوا معايا دايرين ليها هاد الشيء بحال طبيعي، يعني حتى واحد ما كيعرفها واش ماشي طبيعية. هادو ثلاثة كنت خديتهم ب وقيله 220 درهم هكاك، دير فيهم السكر والقهوة. وهذه ديال العطريه حتى هي كنت خديتها، هذه كنت خديتها من الشمال وقيله 150 درهم، عملية انها ديال البلاستيك وما كتشدش l'espace بزاف، ما غتصدي ما والو. وهاد ال plaque هذا تريو خديناه ديال هانز، صدق زوين الصراحة. هو وال four ديالو ها هو كيف تشوفوا معايا، نشد لكم من بعيد. و la hotte ها هي كيف كتشوفوا ديال هانز، كلهم ديال هانز هما. وهنا دايرة حدايا هنايا هذا ديال الملحة واتاي، دايرة هنا هاد القريعه ديال زيت العود. من الاحسن البنات ديما القرعة زيت العود تكون ما كتدخلش الضوء ولا الشمس بحال هكا، هاد الخضرين صحيين. وهنا هاد ديال البانيني، هاد l'appareil زوينة كنسخن فيها الخبز، كندير فيها البانيني، الشاورما، كندير فيها الكفتة، لان هادي البنات بانيني en même temps كترجع شوايه. نوريكم زوينة بزاف عملية، كنت خديتها من Le Comptoir، وقيلا خديناها. كاينه واحد البوطونه هنا تبركي عليها صافي كتنزل كترجع تولي شوايه، فكنشوي فيها كلشي الصراحة، كندير فيها الكفتة، الدجاج، كلشي كتجيبو زوين. وهاد l'ensemble هذا فيه ربعة لا ربعة ديال المواس ومقده، وفيه هذا باش كينفخو الحولي في العيد الكبير ومقص، زوينة بزاف. ما صداتش ليا، دابا عندي تقريبا عامين ما صداتش، كنخدم بهم وكلشي. خديناها وقيله ب 230 درهم وصافي. هنايا كاين هاد الجهة فيها لافابو، فيها هاد التويشيه هادي، هاد اللعيبة كنديروا فيها زيت العود، ديروا فيها الكمون والملحه وزيت العود، وديري فيها داك الخل منسم ولا هكا. هادي كيكة كنت مصوباها بقات هنايا كناكلو منها، كفطر منها راجلي الصباح. وهادي بنتي، نقدم لكم بنتي الحادقه هذه ياك البنات، ما كايناش اللي ما عندهاش بنتها الحادقه، واللي باقي ما عندهاش الله ييسر لها ويجيب لها الرزق باش تاخذها. هادي بومان هادي كبيرة، خديناها وقيله ب1000 واش 1200 ولا 1200، المهم 1000 وشي حاجة ما عقلتش مزيان، راه كنت درتها في la vidéo. وهنا البنات دايرة واحد الشبيكه هذيك 3 étages، فيها البصله والبطاطا وهاد ال chariot ديال الخضرة. وهنايا عندي la machine à laver هادي، اش غنقول لكم الله يرضي عليها، دابا 10 سنين وهي عندي مخيرة، jamais خسرات ولا شي نهار زعما درت لي الحوايج، تخرج الحوايج فنين ديال بصح زوينة وصدقات. هادي فاغور. هنايا هاد البلاكارات صافي، هنا دايرة الدقيق ودايره القصريات وداكشي، وهنا دايرة داكشي ديال الكوكوطات وال inox. وهاد المجوره راه كيف كتشوفوا دايرة فيهم معالق، داكشي كاع اللي كيهم الكوزينة، داك ال matériel ديال الكوزينة دايرة هنا كيف كتشوفوا كاع داكشي التخربيق ديال الكوزينة وهذا القطبان كلشي داكشي خاشيه هنايا. وهنا دايرة البلاستيكات وديال les sacs poubelle. صافي، هنا كاين البوطات، هنا كاين البوطات ديال الدوش وديال الطياب، والفوق كاين كلشي. داكشي دايرهم غير ديال الزاج وداكشي البياض. المهم كلشي مستفه هنايا، كيف كتشوفوا كلشي مستفاهم. هادو كانوا جاوني في عرسي. المهم كلشي داكشي حاطينو هنايا، داير داكشي ديال التموين وهذاك التخربيق ديال الشهر ضروري هنايا. صافي، وبقات لينا الثلاجه، ها هي حاطاها هنا الثلاجه. خديت سامسونج، صدقات زوينة في الصراحة البنات، سامسونج زوينة وهي كبيرة شويه، هي كبيرة نيت الصراحة كبيره. وصافي، كيف شفتوا معايا ها هي الكوزينة ديالي. نسيت البنات ما وريتكمش هنايا، احسن حاجة هي واحد الشبكة اللي درتها انايا هنايا، ها هي كدار فوق البلاكار، شتيها؟ عرفتوا البنات راه كتهز نيت الماعن ديال بصح. فيها deux étages، ها هو l'étage الاول وكاين l'étage الفوقاني كيف شفتوا معايا. Exprès انا خليت فيها الماعن هكا باش تشوفوهم كثار نيت باش تعرفوها راه كتهز صحيحه. هذا البنات ديال inox ما كتصديش. طلعت عليا ب 600 درهم، vraiment كبيره، فيها 80 سنتيم وعمليه. فحال دابا ملي كيكونوا الضياف ولا هذا، يعني كتغسلي الماعن ما كتكونيش مضطرة انك تنشفيهم وترجعيهم لبلايصهم، surtout كيكونوا الضياف كيكونوا بزاف الماعن. انا شخصيا بعدا كنشقى في الماعن كثار واخا كنكون غير انايا في داري بوحدي. هي عملية انك كتغسليهم، كتسدي، صافي، كاينيش الماعن بح، ما كتبقايش تشوفيهم، كتبقى دائما الكوزينة تبان لك زوينة ومقاده، يعني ما كيكونش عندك هذاك المشكل ديال ضروري خاصك تحيديهم. وهاد الليغات البنات بغيت نوريهم ليكم. الزليج هذا كيف كتشوفوا ما عرفتش كيسميوه همايا كاع اش كيقولوا ليه، هذا غالي شويه، هذا دايرين 300 درهم كيتباع البياسه. كتعزلي نتي les motifs اللي بغيتي. كاين هاد ال motif هذا راه نفسه، نوريكم اللي فحالو، هذا style اخر، شفتوه؟ هادو 300 درهم باش كيتباعوا، حتى هما زوينين، كيعطيو واحد الديكور زوين. المهم الناس اذواق، كاين اللي يعجبو كاين اللي ما غاديش يعجبوه، كل واحد والذوق ديالو. وبالنسبة للارض انا البنات دايرة هاد ال faux parquet، هذا راه كيبان parquet mais هو راه ماشي باركي كيف كتشوفوا، هذا غير زليج ولكن زوين بزاف، ما كيصبر اللوساخ، كيصبر التكرفيس، ما كيتقشر ما حتى شي حاجة. هذا ديال اسبانيا البنات، حيت كاينين ديال اسبانيا وكاين ديال المغرب. المهم خذوا ديال اسبانيا زوين، ما كيتقشر ما كيبهات ما حتى شي حاجة، ها هو. وبالنسبة للرخامه هادو راه قشور الحوت زوينه، واخا تحكيها بالزكس الحراش، واخا تكرطيها هكا بموس الا لصقات فيها شي حاجة، بحال دابا ملي كانوا الاصلاحات وهذا كتبقى البرسلانه ولا هذا كدير ليها الموس، يعني ما كتقشر ما والو، كتبقى تبان زوينة. هما كيف كتشوفوا راهم غزالين، و l'avantage اللي فيهم راهم مقطنين من الداخل غلاض، ما كتحسيش كاع بالماء نهائيا، بحال ما كتغسلي لا ماعن لا والو. انا نقلبهم باش تشوفوهم من الداخل، شفتوا كي دايرين؟ مقطنين، كتحسي لا بالبرد لا بحتى شي حاجه. غير هما كيف قلت لكم حاجة وحده البنات اللي فيهم خايبة، هما انهم فيهم غير taille وحده، غير L، ما فيهمش ال M ولا medium ولا السمول ولا لا. زوينين فيهم هادو كيداروا، شفتوهم؟ ها كيطلعوا حتى الفوق هاد الكوع ديالنا، كيطلعوا حتى شوية كيقربوا الفوق ديال الكتف. بالنسبة اللي قصيورات بزاف راه يجيوهم طوالين غزالين ديال بصح. ها هما قلت لكم دايرين 20 درهم. هنا باش يبانوا لكم مزيان راهم طوال، كيجيو حتى للفوق، ما كيدخل لك لا ما لا والو، زوينين. خذوا جوج، وحدين خليهم الكوزينة وحدين للدوش في هذا البرد، الصراحة راه زوينين باش تحافظوا على ايديكم. وصافي. هذا الشيء اللي كاين وريته لكم عندي هنايا في الكوزينة، وكنتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه، والى فيديو قادم ان شاء الله، وفي امان الله.